لا نبورة، صباح الخير. صباح النور. شو وين رايحة؟ على الجامعة، وأنت وين رايح؟ والله عندي رسالة دكتوراه بغرفة دهان، بدي اروح اخلصها. على الشغل رايح؟ Yes. شرف نروح سوا؟ تفضلي تفضلي، مو بيقولوا هيك هدول الفهمانين بيقولوا ladies and gentlemen. قصدك lady first. اي اللي عم تقولي عليها. طيب يلا تفضل. لا، تفضلي انت. يلا يلا، مع انه يعني حاسس انه كنا رح نتخانق مشان النزله. لا بيقولوا الرجال بالاول يعني. في معلومة كثير مهمة انه الرجال ينزلوا بعد. ايش عبورة؟ صباح الخير. يسعد لي صباحي، شلونك؟ كيفك؟ شو اخبارك؟ مرحبا. اهلين اهلين. هيثم شو عم تعمل هون؟ شو عم بعمل هون؟ سكتي شباب. شو عم بعمل هون؟ انا جاي اشوفك ونطلع سوا على الجامعة. ايه انت ناوي تعمل لي مشاكل مع الجيران؟ شو قال؟ مشاكل؟ ايه انا سمعتك صح يعني مو لك لا لك يا عبورة، مشاكل شو؟ وانو جيران اللي بيسترجوا يعملوا معكم مشكلة انت ولا هيسومة؟ اللي بيعمل معكم مشكلة بعمل معه مشكلة اكبر من المشكلة تبعكم. عم قلت مشكلة كثير، لا تواخذيني والله، لك احكي لك كلمة. بعدين ما حدا له عندي شيء، خطيبتي انت، اسمعي لقلك، بوشم اسمك على كتفي وبنزل بعمل 7 لفات بالحارة، خطيبتي عم قلك. خطيبتك؟ خطيبتك تتصل فيني بالاول، يا بقول لك تعي يا لا. ايه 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 معها حق، كنت لازم تتصل فيها، بس لا والله ما معك حق، مرة ثانية آسف، بس هيسومة امتى ما بده بيجي، لأنه البيت بيتك أنت وياه، لك أحلى عبورة وهيسومة. عبورة؟ كأنه رفعت التكاليف كثير أستاذ سعدو. لا، إذا شايف التكاليف مرفوعة بنعمل لك حسم. حلوة. لا بايخة. شو بايخة؟ بس بايخة، بايخة كثير، وحسم وتكاليف نفس بعضها يعني، فمو راكبة ثواني. صح. أنا قصدي عبورة إنه قصدي إنه إحنا بالبيت يعني أسرة وحدة ساكنين مع بعض، أنتم شباب نحن صبايا على بعض، يعني الأمور تمام، فينا ندلع بعضنا، هو هيسومة، أنا أبو السعود، أنت عبورة. تمام. لا بلا هي الدلعة الزيادة، ما عليه؟ معليش، ليش لا؟ مثل ما بدك، شرفي. تفضل أستاذ هيسومة. هي خلاص روح. شو بدها يعني عيط لها استاذي عبير ولا المدام عبير؟ عبوره عبير عبوره عبابيرو. انا ناطر هلا ام السوس، وين ام السوس؟ انزلي لحتى اشوفك يا ببو العين على قولة ابي. جننتني هالبنية حبيبي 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 حبيبي. الو، اهلين عبوره، كيفك حبيبتي؟ شو؟ سعدو تحت؟ وهيثم كمان تحت؟ العمى، شو جمعهم هدول الاثنين مع بعض؟ اها حبيبتي، ديري بالك منيحة، هدول اكيد عم يتآمروا علينا. لك ايه ايه مثل ما عم قلك، ديري بالك كثير منيح من هيثم لحتى نعرف شو قصته. طيب طيب ماشي حبيبتي، ماشي، الله معك، مع السلامة. نعم، شو هالتوليفة هي؟ شو جمع سعدو على هيثم؟ أنا لازم أعزم هيثم، لا لا بلا هيثم، لازم أعزم سعدو على فنجان قهوة، لازم استدرجه بالكلام. هي. شو عم تعمل؟ شو عم تعمل فوق؟ كل هذا مكياج ومدري شو. أنا صار لازم أطلع لفوق، ما عاد فيني. لا. اهلا وسهلا سعدو، والله انك ابن حلال. كنت بدي نادي لك مشان تشرب قهوة، تفضل. الله يزيدك فضل. شو هاد شو هاد؟ يعني طولت كثير فانا قلت الا ما يكون في شيء. لا ما بس في شيء. نحن ليش قعدنا هون؟ ليش ما ننزل نقعد تحت احسن؟ لا لا ليش تحت؟ والله هون احلى، ليك الجو شو لطيف. ايه لطيف، بس انا قصدي مشان جيران، مشان حدا، بلكي شافنا عم يحكوا علينا. لا ما تاكل هم، انا ما بيهمني حدا، تفضل. لك صحيح، مريت على المشفى عند عمو ابو سعدو واطمنت عليه؟ ايه ايه الحمد لله خالص، يعني اموره خالصة قصدي. اشرب شبك. طيبة القهوة مو؟ ايه طيبة ايه. يا عيني سلمى بلشت بالكلام المعسول، شكلها استويت، وهذا اللي بدك اياه لك سعدو. يا عيني وهي فرصتي. شبك سعدو؟ زعلان على ابوك مو؟ زعلان على ابي؟ ايه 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 والله زعلان على ابي، الواحد ابوه معقول ما يزعل عليه؟ بس انا يعني انا اذا بدك للصراحه زعلان عليكي اكثر، يعني انا كمان كان لازم اكون مع ابي هلا بالمشفى، بس انا ضالل معك هون لاني خايف عليكي من الجيران ومن الزعران وهدول، بتعرفي انت. لا سعدو شبك، جيراننا كثير اوادم، بعدين ما في ولا واحد منهم ازعر. شو عم تحكي؟ دخيلوا الادمي، انت الادمية بس، الجيران كلهم حببجيه وحشاشه وحممجيه، اساليني انا بعرفهم، نحن شباب بنفهم على بعض، يعني اولاد كار واحد. حلو، اولاد كار. يعني انت كمان بتحشش وبتحبحب؟ لا شو شلون، ليش بدي حشش وحبحب انا؟ بس انا قصدي انه هدول الناس انا بعرفهم، الحببجيه والحشاشه، يعني من النظرة انا بقفشهم يعني. برافو عليك، بتقفشهم من النظرة، حلو كثير، حلو صدقتك، حلو. ام السوس؟ ايه؟ شيلنا من هالموضوع، امتى هيك بدنا نرجع نظبط مشوار او نطلع مع بعض؟ جاهزة انا، بطلع معك مشوار، بس بشرط. ايه شرط واحد، انت بتكتبي قائمة الشروط وبتلزقيها على الحيط وبتخلي العالم تنفذها هي وعم تعمل daddy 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 daddy. حلو حبيتها daddy daddy. بالاول بنروح لعند عمو ابو سعدو على المشفى وبنطمن عليه، شو رايك؟ ايه رايي من رايك طبعا، يعني بنروح لعند عمو ابو سعدو نطمن عليه، بس ما تعملي فيني مثل هديك المرة وتتركيني لحالي. اعوذ بالله، خلص انا هديك المرة ما عاد تنعاد ابدا ابدا ابدا. قولي ما عاد تنعاد؟ ابدا ابدا ابدا. ايوه. يعني خلص اكل. مين اللي اكل؟ يعني قصدي زبط، يعني خلص زبط الفيلم معناتها. لك انه فيلم بده يزبط؟ لك قصدي زبط المشوار. ايه المشوار. اهلين ايهام. شو لك ايهام؟ شو بو؟ لا بتقول مرحبا ولا بتقول اي شيء ولا احم ولا دستور، شبك؟ مرحبا، لا تواخذوني ما انتبهت عليكم. شو صاير معك؟ سلمى لما جبت التحاليل قالوا لي انه هذا الحمل اللي عند رجاء طلع كذابي. شو هالحكي؟ ايه مثل ما عم اقول لك. لا حول ولا قوة الا بالله. شلون هي يعني حبل كذابي، حمل كذابي، شلون شو هي؟ يا حرام والله زعلت عليه، كان متأمل انه مرته تكون حامل، قام طلعت مو حامل. ايه وزعلان؟ لازم يبوس ايده وشه وقفا، مرته طلعت مو حامل يعني ما رح تجيب له ولد ينطنط قدامه جنة ونطه جنة ونطه، وبعدين مصاريف واكل وشرب ويعني واكل هم على الفاضي. بالله، لك شو هالحكي لك سعدو؟ لك الولد بيجي بتجي رزقته معه شبك. ما بحب الاولاد. ايه تصطفل، انا بحب الاولاد. بحب الاولاد.